عليكم، مرحبا بكم معنا في Grand Top Shop. كيما عودتكم Le Grand Top Shop، بمناسبة الدخول المدرسي كاين سلعه بزاف شابه، les pulls demi-saison تاع garçon. شوفوا les modèles، عندنا هذا في الصغير يبدا من 3 سنين حتى 7 سنين. كاين فيه les couleurs، هذا في ال noir وفيه في الروج، فيه ثاني في هذه وفيه في البون. كاين ثاني في الكبير تاعو، ها هو يبدا من 8 سنين حتى 16 سنة. فيه في الروج وفيه في ال vert وفيه في ال noir. عندنا ثاني هذا ال modèle، qualité تاعو شابة وسومة ثاني شابة، فيه في الروج وفيه في هذه la couleur، وفيه هذه، كاين ثاني هذا ال modèle qualité تاعو شابه ثاني وصوتو شابه ثاني بزاف، فيه les couleurs ثاني هي هذه، كاين هادو les modèles الصغار شابين، qualité شابه و prix raisonnable. شوفوا الموديل كيف داير، qualité شابه. كاين في هذا الموديل يبدا من العامين، في هادو les couleurs، في هذه، كاين هذه، وفي هذه. عندنا هذا الموديل هاني شباب حلو، في هذه la couleur، في هذه، عندنا في هذه la couleur بالقرمونه هادو، كاين هذا. ندور شوية للكبير، هذا يبدا من 5 سنين وطلع. ها شوفوا الموديل تاعو كيف داير، qualité تاعو شابه، وفيه في ال gris. وعندنا ثاني هذا ال modèle qualité تاعو ثاني شابه، وفيه هذه la couleur، فيه هذه، وفيه ثاني في هذه. الموديل الاخر عندنا هادو les modèles بزاف شابين. في هذا الموديل كاين هذه la couleur بالقرمونه، وفي هذه la couleur، وفيه ثاني في ال gris تاعو باش تشوفوا مليح. وفيه اني نزيد لك هذه la couleur بزاف شابه، وفيه في ال noir تاعو هكا باش تشوفوا مليح. نروحو لموديل واحد اخر، عندنا هذا خاص كيف كيف ال motif يتبدل بالقرمونه ثاني، في هذه la couleur تاعو في ال noir. وعندنا هذا الموديل. فيه في الغوج. وفيه في ال blanc. وفيه في ال noir. عندنا موديل واحد اخر تاع طلمونه. هذا فيه في ال blanc وفي ال noir. هذا هكا. هادو كاع les modèles اللي وريتهم بالقانون. نروحو نشوفو les modèles واحد اخرين. عندنا هادو، فيه هذه la couleur، وفيه هذه، وفيه هذه، وفيه ثاني في الغوج تاعو. كاين هذا الموديل فيه في ال blanc، وفيه في هذه la couleur، وفيه في ال noir. عندنا هذا الموديل فيه في ال gris، في ال bleu، وفي الغوج. وكاين ثاني في هذه la couleur. شوفوا كيف داير. فيه في ال blanc، فيه هذه، كاين هذه la couleur شابه، فيه في ال bleu nuit، كاين هذه ثاني، وفيه في ال gris. عندنا هادو les modèles في الكبير، qualité شابه. عندنا هذا الموديل فيه في ال noir، فيه هذه، فيه هذه، وفيه في ال bleu. عندنا هذا الموديل في تيمبرلاند، فيه les couleurs تاعو. كاين هذا الموديل في كارفور، هام les couleurs تاعو. كاين هذا الموديل. عندنا هذا les couleurs تاعو. كاين في البوردو. عندنا هذا الموديل هام les couleurs تاعو كما كتشوفوا. فيه هذه. كاين هذا الموديل هام les couleurs تاعو. كاين هذا. عندنا هذا الموديل شباب، qualité تاعو شابه، فيه les couleurs. وعندنا هذا هام les couleurs تاعو. وكاين هذا الموديل هام les couleurs تاعو واش كاين. ومرحبا بكم معنا في اون توب شوب. تنساوش تزورونا في رواق ملابس الاطفال بالضبط. مرحبا بكم معنا.